سلام أصدقائي. إليكم تصريح شعيب بلعروش أفضل حارس في الكان عقب الفوز باللقب. البطولة إن صح التعبير، اليوم عندك فضل كبير في هذا التتويج، شنو الشعور ديالك من بعد الفوز باللقب؟ شعور زوين بزاف بالنسبة لينا كاس افريقيا اول مرة في تاريخ المغرب في U17. الشكر كيرجع لل coach les coachs ديال المنتخب سي فوزي لقجع، وكنشكر هذا الجمهور اللي حضر لنا هنايا شجعنا وحنا جبناها. بالعروش، ضربات الجزاء كنتي حاسم فيهم، اكيد على انها لحظات غتبقى راسخة في الذاكرة ديالك، كان عندك فضل كبير بفضل الزملاء ديالك ايضا، لكن في ضربات الترجيح كنتي ربما المنقذ بالنسبة للمنتخب الوطني المغربي وهديتينا هذا اللقب غالي. كيفاش تعاملتي ربما مع ضربات الترجيح، وفاش كنتي كتفكر في اللحظات ديال ضربات الترجيح؟ اول حاجة، اي لاعب كيبغي يضرب ضدي، كيبغي يضرب عليا بيلانتي، كنبقى نشوف ليه الوسط، ما يضربش الوسط، يضرب هنا ولا هنا. واللاعبه تا هما ما خلاوش من الجهد ديالهم، ماركاو وانا جبت وحنا دينا كاس افريقيا الحمد لله. شكرا. كلمة للجماهير المغربية اللي تابعتكم سواء وساندتكم عبر شاشات التلفزيون، عبر قنوات الشركة الوطنية الاذاعة والتلفازه، او اللي حضرات هنا مركب البشير. كنشكرهم بزاف، هما ليهم الفضل كامل وكنبغيهم كاملين كما جاو شجعوني، والعائلة ديالي كلها جات حتى هي، كنبغيهم كاملين.